السلامة الأولاد. هذه بارتي 2 بالنسبة للكور شيمي بالنسبة لجماعة دوزيام اني دونك الكترونيجاتيفيتي. ب خلينا نبداو في أول حاجة أول بارتي هي كلاسيفيكاسيون بيريوديك دي زيليمون شيميك. باش نحكيو شوية على التابلو بيريوديك. قبل ما نحكيو عليه قلنا نعرفو دي زاتوم قناهم من 9 حتى البروميير اني حتى الدوزيام. دونك دوزيام اني توا لي زاتوم اللي تعرفوهم الكلهم باش يجتمعوا في تابلو يتسمى هذا يتسمى التابلو بيريوديك. التابلو بيريوديك هذا يجمع يلم لي زاتوم اللي معناها اللي موجودين في العالم هذا الكل. داكور كيما الهيدروجين كيما الليثيوم كيما الكربون كيما البور كيما السيليسيوم ديما الفوسفور كيما الفلور كيما الفير كيما المغنيسيوم. دونك هذوما كلهم دي زاتوم. اما كل اتوم عندها خاصيه معناها كيما حاجه خاصه بها هي تنتمي معناها الفامي. داكور عندها بلاصتها وين موجوده في التابلو بيريوديك هذا. داكور فيجيك في اكزرسيس مثلا يعطيك اتوم انكونو مجهوله يقول لك اعطيني بلاصتها. وي فانا ليني اهو ليني. فانا كولون ليني كولون. داكور مثلا première ligne deuxième ligne troisième ligne والا الكولون الاولى الثانيه الثالثه. داكور الو دونك توا بالنسبه لجماعه دوزيام اني بلوتو دونك باش تقراو لي 3 ليني هذوما كها. minute désolé. alors les 3 lignes هذو يا حبذا انكم تحفظوها. دونك هيدروجين هيليوم ليثيوم بريليوم بور كربون ازوت اكسجين فلور نيون صوديوم مغنيسيوم ألومنيوم سيليسيوم فوسفور soufre chlore et argon. دونك البارتي هذه لازمنا نعرفوها. داكور واضحه تري بيان. بي alors باش نقسموا لي زاتوم هذوما حسب الكوش. دونك عندنا 3 كوش لي ريبارتيسيون دي زيليكترون. عندنا 3 كوش اللي هما الكا ال ام. هذوما كيفاش نخدموهم؟ اسكو باش تعطينا فكره على الليني ولا على كولون على كل اتوم. داكور انهي الفامي اللي تنتمي لها الاتوم هذيك. داكور مثلا كيما الكربون داكور كيما الازوت كيما الاكسجين. داكور واضح. به اول حاجه كي نقولوا élément donc appartient même ligne كي نقولوا même ligne. مثلا الليني اللي تلم الاولى دونك اللي هي الهيدروجين. داكور دوزيام ليني اللي هي تبدا بالليثيوم. تروازيام ليني اللي تبدا بالصوديوم. داكور باهي كيف نعرفوا مثلا الهيدروجين كي نعملوا الشيما دو لويس نتاعها والا ريبارتيسيون دي زيليكترون tout simplement répartition des électrons. donc مثلا هو مثلا الهيدروجين عنده électron célibataire donc électron. donc l'électron هذا donc باش يعطينا اول حاجه باش يعطينا كيف نعملوا ريبارتيسيون. هيا ك في انا الكوش الاولانيه. دونك الكوش الاولى يعني هذيك راهي نقصدوا بها راهي première ligne.
باهي مثلا كي تبدا عندنا ليثيوم، ليثيوم عنده 3 معناها 3 مادام لاتوم الكتريكمون نوتر معناها قد لو بلوس قد لو موان دونك K تاخو 2 الكترون والL تاخو 1 الكترون دونك قداش الدوزيام ليني دوزيام كوش اللي هي شكونها ال دونك ال قداش عندك من ليني قداش عندك من كوش هوني عندك 2 كوش دونك نقولوا عندنا 2 كوش يعني هذه راهي دوزيام ليني هاي دوزيام ليني داكوغ واضحه مثلا الفوسفور عنده 15 بروتون زد دونك الفوسفور عنده 15 دونك يمشي نقسمهم انا في 3 في الكوش الاولى الكوش الثانيه الكوش الثالثه داكوغ دونك K L M الK تاخو 2 الكترون ال تاخو 4 من الاول ومن بعديك نرجع بالتوالي كالعاده كيما علمتكم اللي هي تاخو 4 اخرين مادامها ساتوري الكوش الثانيه صح لي دونك نمشيو هذوما 10 دونك مازالو 5 نمشيو نعمل 1 2 3 4 بعديك نرجع بالتوالي اللي هي هاي معناها انتي قداش عندك هوني عندك 3 كوش معناها شنو 3 كوش معناها هي في التروازيام ليني كي نقولوا في التروازيام ليني خلينا نشوفوها الفوسفور اسكو في التروازيام ليني ولا لا نمشيو نلوجوا عليها 1 2 3 هاي في هاي التروازيام ليني دونك باش تعرف الليني راهي بالنومبر دو كوش الكترونيك occupé par les électrons d'accord نزيدو نعاودو مثلا الكلور tout simplement الكلور مثلا الكلور ياخد 17 الكترون دونك 17 الكترون عنده 3 كوش اللي هما شكونهم اللي هما K L M دونك كيف نعاود K قداش تاخو 2 الكترون ال تاخو 8 من الاول 4 نبعد من بعضهم ومن بعديك نبدل الكولور كيما العاده نحط 4 اخرى مش ولات ساتوري تري بيان كي ولات ساتوري دونك قالت انتي 7 السات هذوما 1 2 3 et 4 نرجع بالتوالي 5 6 7 قداش عندك انت هوني من كوش عندك 3 كوش دونك بما انه عندك 3 كوش يعني تروازيام ليني بما انه تروازيام ليني نمشيو نتحققوا منها دونك minute troisième ligne 1 2 3 نمشي 3 هاي موجود في troisième ligne تو عرفنا ان الليني هي كيف نكتب حط ان الليني مربوطة باش بالنومبر دو كوش داكور واضحة نومبر دو كوش هذا الليني باهي كان الليني هكا من الكولون كيفاه خلينا نشوفو تو نمشيو مثلا باغ اكزومبل ناخذ الكربون داكور نمشيو ناخذ الكربون نشوف توا ركزوا معايا توا باش نشوفوا الكولون داكور الكربون اللي هي تاخذ 6
ب 6 معناها ك 2 ال 4. معناها انت باش نعرف انا الكولون لازمني نشوف قديش موجودة من الكترون دو فالونس في اخر كوش. واضحة؟ دونك هذا 4 معناها انت 4 معناها حط في بالك انه الكربون موجودة في الكاتريام كولون. نمشيو نشوفوها اسكو صحيحة ولا لا، ونشوفوها قداش عندك من كوش موجودة في الكربون. عندي 2 كوش، عندك 2 كوش. معناها شنو 2 كوش؟ معناها 2 كوش معناها دوزيام ليني. معناها شنو دوزيام ليني؟ يعني هاكا دوزيام ليني كاتريام كولون. خلينا نشوف دوزيام ليني كاتريام كولون. 1 2 3 4 هاي دوزيام كولون. هاي داكوغ. نزيدو نثبتو مثلا الكلور. نمشي نشوفو الكلور. الكلور عنده قداش عنده من الكترون دو فالونس؟ الكترون دو فالونس يعني اخر الالكترون اللي موجودين في اخر كوش اللي هما هذو، اللي هي كيف نكتبها بالستركتور الكترونيك ولا فورمول الكترونيك اللي هي K2 L8 M L8 M très bien M7. معناها انت قداش عندك من كوش 3 معناها 3 كوش. دونك troisième ليني. دونك قداش عندك من الكترون دو فالونس؟ عندك 7. دونك الكترون دو فالونس هي 7 معناها 7 كولون. هذه تتسمى 7 كولون. داكوغ. هذه تتسمى 7 كولون. خلينا نبداو بالكولون وبالليني. داكوغ. دونك 7 كولون نمشو نتحققوا منها اسكو صحيحه ولا لا. قال لك راهي 3 ليني. داكوغ. اما 7 كولون 1 2 3 4 5 6 7 effectivement هي في 7. ها هاي داكوغ. واضح؟ يعني كيف نفهم انا توا انه باش نلوج على الكولون راهو بالشكون؟ بالنومبر d'électrons. Très bien. Nombre d'électrons de valence. كل لعبة هذايا راه de valence électrons de valence. nombre d'électrons de valence هي حط في بالك راهي ترمز للكولون. داكوغ. مفهومه هذه؟ دونك فهمنا الليني يعني قداش عندك من كوش، والكولون قداش عندك من الكترون دو فالونس. داكوغ. واضحه؟ تري بيان. برافو. ب دونك نعرفوها يا اما ليني يا اما كولون. دونك فما دي نوسيون اخرين معناها كيما نقولوا شون ليكسيكال تاع ليني وشون ليكسيكال تاع كولون. داكوغ. نجم الكلمه هذه تجي كيما تجم الكلمه اخرى تجي معناها عندهم نفس المعنى. دونك كيما باغ اكزومبل اللي هي الليني نقصد بها بيريود. دونك ليني يعني بيريود، مش في الفيزيك راه في بالك بيريود مش دورة راه بيريود. داكوغ. هذه تتسمى بيريود. واضحة؟ مفهومة؟ باهي. والكولون. دونك كولون اللي هو جروب. داكوغ. واضح؟ الليني مثلا يقول لك راهي مثلا باغ اكزومبل 3 بيريود. معناها يقول لك مثلا باغ اكزومبل
انكونو، اتوم انكونو. هاي راهي في التروازيام بيريود، وفي الدوزيام groupe, par exemple, deuxième groupe, d'accord? Le romain, donc groupe معناها شنو؟ نحط راهو كولون. بيريود يعني ليني. به ليني معناها قداش عندك من كوش، قداش عندك تروازيام بيريود، معناها عندك 3 كوش، معناها 1 2 3. و دوزيام جروب معناها حط في بالك انه دوزيام جروب معناها عندك 2 الكترون موجودين دو فالونس، يعني انت عندك في الكا عندك 2 الكترون، في ال عندك 1 2 3 4، من بعد 5 6 7 8. وقالك في الاخر كوش راهي عندك 2، داكوغ؟ معناها 1 2 معناها هذه عندك 10، معناها عندك 12، معناها انا هي الاتوم اللي عندها 12. نمشي التابلو بيريوديك ونشوف. قالك راهي تروازيام ليني اي دوزيام كولون. هاي شفتوا؟ لا اله الا الله محمد رسول الله، معناها راهو يحكي على المغنيسيوم. فهمتوا الفازة؟ سهل حلوة لو سهل حلوة، ما تخافوش. ديما خذوا الحاجة ببساطة، ديما لازم تحبوا الحاجة ذيك، خاطر كي تحبوها تولي تنجموا تفهموها. اما كي تكرهوا الحاجة بيان سور باش تسكر في وجهكم، بيان سور لطف عليكم بيان سور. دونك هذه حطوا في بالكم انه هذه ولات مغنيسيوم. لا اله الا الله محمد رسول الله. دونك مغنيسيوم. دونك خلينا نعملوا اكزامبل اخر باش تقعدوا مخافكم شوي اولاد. الوغ مثلا اتوم انكونو مجهول. شنو المعطيات اللي عندي انا تو؟ المعطيات انه عندي راهو قالك راهو دوزيام ليني يعني والا او دوزيام بيريود باهي. وقالك راهو سيزيام كولون يعني كاين قالك سيزيام كولون و جروب اما شيفرما اللي هما في هاك فما وحدهم، داكوغ؟ احفظوهم هذوما، داكوغ؟ دونك خلينا نشوفوهم تو. ما شنو هو ليني يعني قداش عندك من كوش. دونك عندنا 2 كوش، خلينا نشوف. عندنا 2 كوش باهي، معناها الكوش الاولانيه الكا معبيه، هاي وحده 2، داكوغ؟ باهي. والكوش الثانيه قالك اها خاطر 2 كوش هما، قالك الكوش الثانيه راهو قالك راهي سيزيام كولون يعني راهي عندها 6 الكترونات، الكترون دو فالونس 1 2 3 et 4. من بعد نرجع كالعادة نبدل الكولور 5 et 6. معناها هذه الكل توتال كله هو قداش؟ معناها 1 2 3 4 5 6 7 8، معناها 8 معناها راهو الالكترون 8، يعني مادامها اتوم الكتريكمون نوتر معناها زد ايجالا 8 بروتون. نمشيو تو. قالنا دوزيام ليني سيزيام كولون.
deuxième ligne 1 هذه 1 2 deuxième ligne sixième colonne 1 2 3 4 5 et 6 ها هاي deuxième ligne و sixième colonne ها هاي معناها راهو أكسجين. ردوا بالكم 1 2 ومن بعديك نمشي 3 4 5 6 7 8 معناها عندك 8 كولون وعندك 3 ليني هذوما باش تحفظوهم داكور. يعني هوني نعرفوه ولا ماهوش مجهول ولا هذا اتوم اكسجين. اتوم اكسجين داكور. هذا الاكسجين اللي عنده 8 بروتون داكور. توا فهمناها الحكايه هذه. ليني يعني بيريود، جروب يعني كولون. ليني يعني قداش عندك من كوش الكترونيك KLM جو سي با. كولون يعني قداش عندك من الكترون دو فالونس في اخر كوش داكور. هذوما فهمناها. دونك نمشيو توا لحكايه الكترو نيجاتيفيتي. خليها في البارتي 3 الاولاد داكور. ان شاء الله تنهبطوا باذن الله. جيسبر انكم فهمتوها. فهمتوا البارتي الاولى اللي هي الكترونيجاتيفيتي والبارتي الثانيه اللي هي كلاسيفيكاسيون بيريوديك. ان شاء الله تنهبط عليها سيري. حاولوا تخدموا، حاولوا انكم دلوا روحك بكلام مزيان بطريقه باهيه. حاجه ايجابيه مش حاجه سلبيه داكور. كي تصعب الحاجه راهي تقعد لك صعيبه، كي تسهلها تولي تسهل لك. دونك كيما ديما نقولوا ارسم خط حياتك بخط يدك. في امان الله.